بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معاكم كيك ماربري. جبت لكم واحد لا روسيت تجي بزاف سهله وخفيفه. انا حنستعمل لو بيتران، تقدروا تستعملوا لو باتور. الو شوفوا هنا عندي 4 بيض، سيباريت لي بلون مع لي جون. هنا لي بلون طلعتهم مورينغ. هنايا طلعت لي 4 بلون تاوعي، 4 بياض بيض طلعتهم بربع كاس تاع السكر. فوالا ولات عندي اون مورينغ. هنا عندي لي 4 جون، ندير لهم نص كاس تاع السكر. عندي زاز تاع حباتينا، وعندي لافاني. لافاني ما ديروش بزاف، لافاني ما تجيش مع التينا، لافاني تحب السيترون، نديرو شويه برك لافانيا. هنايا عندي كاس ونص تاع فارينه، وعندي ان باكي لوفور شيميك، وبيان سور عندي نص كاس تاع الحليب ونص كاس تاع الزيت. وهنايا عندي ان كويير سوب تكون بيان معمره تاع لو كاكاو. دو بريفيرونس ديروا الكاكاو بنين باش لو كيك تاعكم يجيكم بنين. الوغ نبداو في لا روسيت تاعنا. هنا 4 صفار بيض نحط لهم نص كاس سكر، نخليه يضرب بيان. هنا لو ميلونج تاعي يولي بيض. فوالا هنا شوفوا باش تشوفوا لو ميلونج تاعي، شوفوا كيفاش ولا. هنا يولي الميلونج تاعنا بيض. هنا نبدا نحط نص كاس تاع الزيت. نص كاس تاع الزيت ما تعمروش حتى النص، نخليو ان دوا. دوك هنا نخليه يضرب ونحط الزيت تاعي او ميم طون. تشوفوا معايا نحطو اون فيليه. انا حبست البيترا باش تسمعوني. وهنا نزيد لها نص كاس تاع الحليب، نحطو توجور اون فيلي ونخليه يضرب. انا نزيد نحط له زاز تاع التينا ولا فاني. وهنا نحطو كاس ونص تاع فارينه. الفارينه تاعي مصيره. ونزيد نحط باكي لوفور شيميك وندور بلا بروميير فيتاس. هنا غير نشوف الفارينه دخلت بيان، خلاص نحبسها. نحط شويه من لا مورينغ اللي طلعتها بربع كاس سكر معلول، نخلط نورمال. هنا لو ميلونج تاعي نردو خفيف، ونحط اون دو فوا ونخلط من تحت للفوق. نزيد نكمل اللي قاعد لي. فوالا الميلونج تاعنا تخلط مليحه. دوك هنا نحي شويه من لاباري تاعي باش نزيد لها لو كاكاو. الوغ نحي شويه بركا، ما نحيش النص، نحي قص ربع هكذاك. فوالا هنا نحط لها كما قلت لكم اون بون كويير سوب تكون بيان معمره تاع لو كاكاو. لو كاكاو يكون كلاغ. هنا لازم نصيرو. فوالا لو ميلونج تاعنا راه واجد. الوغ دوكا درنا دو بات شوكولا و بات لا فاني. هنايا نحكم هاد لو مول، لو مول ا كيك. لو مول تاعي 19 سنتيمتر. ولفتو توجور معايا. ندير لو بابي كويسون. بيان سور لو مول تاعكم ديروا له لو غرا باش يلصق مليح لو بابي كويسون. وهنا في لي كوتي بوري فارينيه. وهاد لاستوس تاع لو بابي كويسون كي تعليوه باش لو كيك تاعكم يجي عاليه. دوك هنا شوفوا واش ندير.
نحط لا بروميير بات على فاني، ومن بعد نحط او ميليو نحط لا بات وشوكولا، ومن بعد نعاود نكملها بلا بات على فاني. نمشيها شويه وهنا نحط لا بات وشوكولا. شوفوا كي تخلوها تريح، شوفوا هي دو بريفيرونس كي تكملوا كاع لاباري تاعكم تاع لو كيك، خلوها تريح واحد 5 دقائق، ومن بعد عملوا لو مول تاع كيك. لاباري تاعكم كي تولي ثقيله لو كيك تاعكم يجي مليح. فوالا نمشي شويه، وهنايا نكمل لاباط تاعي على فاني، نغطي كاع لو شوكولا. فوالا هنا لو كيك تاعكم كي يطيب يطلع يتبع لو بابي كويسون ويجي عاليه. لي مولف يشوف معايا لي فيديو باغمي لي بروميي يشوف خدمت ان كيك معاكم، خدمناه الويل وخدمت هاد لاستوس تاع لو بابي كويسون كي تعليوه لو كيك تاعكم يجيكم شبابه. دوك هكذا نحكم ان كوردون ونلعب هنا لداخل. شتوني كيفاش درت هذاك لو موفمون تاع 8 ولا ديروا طوربيون باش يجيكم هذاك لو ماربري. دوك هنا نفهمكم حاجه باش لو كيك تاعكم ينجح لكم، لي كيك لي مادلين باش ينجحوا لكم كي تحطوا لاباري تاعكم في لو مول، خلوه 10 دقائق، من 10 دقائق حتى 15 دقيقه طون دو روبو. انا لو فور تاعي راني شعلاتو 180 درجه مئويه، كي يجوزو 20 دقيقه نشوف نفاقد لو كيك تاعي. فوالا دوك هنا لو كيك تاعي نخليه يريح 15 دقيقه قبل ما ندخلو للفوق، وكي يطيب ان شاء الله نولو لكم. فوالا لو كيك مابغي تاعنا شوفوا الله يبارك. انا شوفوا غير خرج من الفوق خليته دقيقه ديموليتو ديريكتومون فتو بابي كويسون حطيتو سور انغري، ما لازمش تخلوه في المول هكذاك سخون سينو يتشمخ لكم. شوفوا كيفاش يجي، هي نورمالمون نخليه حتى يبرد باش نقطعه لكم وتشوفوا. شوفوا يجي مشقوق في الوسط، شوفوا ويجي خفيف. الي تري بون هاد لو كيك. شوفوا تحبوا ديروا ناباج، تحبوا ديروا لا كونفيتور باش يدون هذيك لا بريونس، ولا تحبوا تخلوه سامبل ولا ديروا سكر كلاس كيما تحبوا ديروا شوكولا دي تري دو شوكولا نتوما ولو غو ديالكم. هي دو بريفيرونس حتى يبرد هكذا راهو تياده. نحيه من بابي كويسون. فوالا شوفوا تعرفوا باللي خفيف بزاف ايبونجي. شوفوا جيسبر عجبتكم ما روسيت، ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.